السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. هذا النهار ان شاء الله نشارك معكم هذا الفيديو. حلوه بالكاوكاو. نهضر لكم على هاد الديكور اللي باش ديكوريت. درت صغير شويه نتاع الناباج مع اللوز مقلي، قرقاع مقلي او الجوز مقلي، والكاجو حتى هو مقلي، والفواكه المعسله، وشويه ديال فاني سخنتهم وبهم باش زينت هاد الحلوه هادي. وتقدروا تزينوا باش ما بغيتوا. عندنا العجينه ديالها. سبق درتها مع كونفلي طارطوليت والحلوه ديال التمر. سبق قلت لكم هاد العجينه هادي ممكن تخرجوا بها عده اشكال ديال الحلوه. انا هنايا درت كيلو ديال الدقيق لاني غادي ندير بها جوج اشكال ديال الحلوه. كيلو ديال الدقيق، و10 ديال المعالق ديال الزيت، و6 ديال المعالق ديال السكر، ودرت نص كيلو ديال الزبده. غادي ندخلو الزبده في الطحين. بطبيعه الحال الدقيق هنا عندنا الفورس او الدقيق الابيض الخاص بالحلويات. كندخلو مزيان الزبده في الدقيق حتى نشوفوها اندمجت مع بعضها البعض. عاد نزيدو المكونات الاخرين اللي هما عباره على 2 بيضات وشويه ديال المزهر، ونكملوا العجن او خلط العجين بالماء، لان هنا عندي مزهر نوعيه جيده. الى عجنت غير بمزهر غتجيني فيها الريحه قويه. وما بقيتش عاقله واش ذكرت لكم 2 اكياس من فئه 7 غرام ونص ديال فانيليا، سكر فانيليا. وهنا تقدروا ديروا فانيليا سائله او على شكل بودغ او غبره، يعني مطحونه. هذاك الشيء حسب الموجود عند كل واحد. منين ندخل العناصر كامله غادي نديرها في ميكا ونديرها في الثلاجه حتى الوقت ديال فاش نبغي نخدم بها. هاد العجينه هادي ممكن الواحد يعجنها ويديرها في الكونجيلاتور في لاكلاص في المجمد فوقاش ما بغى يجبدها ويخدم بها. بعض المرات كنكونوا وجدنا مثلا العناصر كلها غدا ما تجينا شي ظرف وما نقدروش نكملو. هنا كنعطيكم هاد الطريقه هذه. انا سبق ودرتها، يعني ماشي مره ماشي زوج، كان نعجنها ونديرها في الكونجيلاتور. انا هنايا بما اني غادي نخدم بها الغد ليه، لان عندي طلبيه كوموند تاع الحلوى. عندي يعني اشكال كثيره. كنحاول بحال هادو اللي كيشدوا ليا الوقت وكيبغيو يرتاحوا كنخدمهم نديرهم في الثلاجه. منين نبغيهم نجبدهم لا هما ولا العجينه تاع السابلي. هذه هي الطريقه ديالي انا. نعجن العجينه وكنحطها، ومنين نبغي نخدم تجيني ساهل كلشي تلقى حدايا. هنايا الحشوه غادي ندير الكاوكاو الفول السوداني. الفول السوداني انا كيفاش درت خدمته. جبت كيلو ديال الفول السوداني او الكاوكاو، وجبت الماء غاليان بحال اللي غادي نديرو به اتاي. الماء طايب مزيان. كنخويه على الكاوكاو ونزيد ملقه من الروح ديال اللوز، وكنخليه 10 دقائق ونصفيه ونشفه مزيان. ممكن نخليه ليله كامله تينشف، والغد ليه نحمرو ونطحن. المره الاولى الكاوكاو نخويه على السكر، ونعاود الطحنه الزوجه هنايا حتى نكمل. عندي كيلو ديال الكاوكاو درت فيه 400 غرام ديال السكر سنيده. هنا زيد شويه ديال السنيده باش نطحن فيها المسكه الحره. ممكن تدقوها اللي عندها المهرز باش دق، ممكن تدقها. انا ما عنديش، طحنتها في طحانه مع السكر. كما قلت لكم نطحن المره الاولى الكاوكاو بوحدو ونعاود نطحنو مع السكر
بحال كما كنديروا الطريقه ديال اللوز كعب غزال ولا. مره اخرى ان شاء الله غادي ندير معكم ثانيه اشكال باللوز. هنايا درت حسب المقدور تاع كل واحد، يعني كان ما يقدرش ما عندوش الامكانيات باش يشري اللوز نديرو كاوكاو. هما كما شفتوا طحنته المره الزوجه، درت فيه معلقه ديال القرفه، معلقه كبيره، لان انا هنايا راه ما عنديش كيلو، عندي 2 كيلو ديال الكاوكاو و 800 غرام ديال السكر. هنا 2 كيلو لان غندير به 2 اشكال. هنا درت 3 ديال المعالق كبار ديال الكونفيتور، ومعلقه كبيره ديال القرفه، وواحد الساشي او واحد الظرف ديال فاني. بعض المرات كنسى، سمحوا لي. فاني و100 غرام ديال الزبده. ها نتوما كما كتشوفوا راني كنخلط، وغادي نزيد نبقى ندير ماء زهر، نجمعو شويه بشويه حتى ندلكو مزيان يولي بحال العجينه. وكيف سبق تاني حتى هو يتجن، ونخليوه بحال العجينه في الصباح، نخليوه حتى العشيه ونخدم به العجينه في الليل حتى الغد ليه ونخدمو به. وانا الاكثريه بحال هاد الحوايج تاع اللي خاصهم يباتوا باش يطيبوا كنخدمهم بالليل، والغد ليه نخدم بهم، يعني نطيبهم. وهادو كيبغيو شويه الخدمه. نعجنوا اللوز داك عفوا الكاوكاو مزيان بما زهر حتى نحصلوا العجينه اللي ممكن نخدموا بها، ما تعذبناش. هانتوما كما شفتوا درك كملت ليها العجين ديالها. انا غادي نخليها تشد راسها شويه، وغادي ندير كل الكويره ندير فيها 16 غرام. 16 غرام غادي تجي هي هذيك في هاد المرشم اللي عندي انا، وهاد الطابع اللي عندي تجيني شان 16 غرام. وباش نقطعوا الدوائر تاع العجينه نقطعوهم بمرشم نمره 6. والعجينه ما غاديش نديروها رقيقه وما نديروهاش غليظه باش ما تقطعش لينا، وفي نفس الوقت يعني تجينا الخدمه هي هذيك، ما نديرونجاوش فيها، ما تجينا الخدمه سهله. هانتوما كما كتشوفوا كنحاول نجمعها شويه بشويه، لان شي زياده نتاع العجين مثلا جات العجينه شويه غليظه ولا تقدروا ديك الزياده تاع العجين غادي تحيدوها، وغادي تكون نقيه، ما غاديش تدخل فيها ديك يعني اللوز ولا قوقاو ما غاديش يدخل فيها، كاوكاو يعني ما غاديش يدخل فيها. نحيدوها نقيه ونردوها في العجينه، ومره اخرى غادي نسرحوها. هذه هي اللي كنت قلت لكم. راه الكوموند درت اشكال كثيره، وكاينين اللي حطيتهم في اليوتيوب، وكاين اللي راني كنحط واحد مرة واحد. المهم اللي شفتو في البلاطو اللي كنت درته قبل، يعني بينته لكم في الاول. كلهم اشكال تاع الحلوى اللي فما كاين راهم كاينين، بحال نقولوا حنا سلسله متتاليه. كل فيديو درت فيه واحد الشكل ديال الحلوى، باقي واحد جوج اشكال تانية غادي نحطهم ان شاء الله معكم، نشاركهم معكم ان شاء الله. وسمحوا لي بزاف الا كنت طولت عليكم الفيديو، وشكرا للجميع كاع اللي كيساندني، كنشكرو وكنقول لكم جزاكم الله كل خير. كيف هنا راكم تشوفوا كنديرهم كويرات، وغادي ندير شويه تاع الدقيق في المرشم باش ما تلصقلياش الحلوى، وغادي نرشمهم كاملين قادهم ونديرهم في اللاطه ويباتوا ليله كامله، او ديك نخليهم ديك 6 سوايع، ما بين 6 ل 8 سوايع. ونجيبو ابره ونثقبوهم من التحت ومن الفوق، وبالاخص في الوسط يثقب مزيان باش
تكونش لينا شي فقاعة تما، ومشي داك الديكور ديالها اللي هو اللي لما كنقلبو باش يجي زوين فين نحطو داكشي اللي صوبنا نتاع الفواكه الجافة والفواكه المعسلة. كما كتشوفوا هي هذه الطريقة. يبات وليلة، المهم كما قلت لكم ليلة كاملة. من بعد نطيبوهم، ضروري ما نديرو الورق الطبخ نديروه في اللاطا ونخليوه ليلة كاملة، ومن بعد نطيبوه يعني حتى نثقبوه ونطيبوه. ومنين يطيب غادي ندهنو، نجيبو لاباج وندهنوه مزيان ونردوه في الفران، والفران يكون مطفي حتى يبرد، ونديرو دوك نعمرو. بحال درك انا عندي كميه كبيره، بديت ملي رديتو للفران كنت عمرته بدوك الفواكه اللي درتهم، يعني اللي صاوبتهم ورديتهم في الفران باش يعطيو واحد اللمعه، وتحيدهم تخليهم حتى يبردوا، وديروهم في الكويغطاس او تعمروهم هكذاكين. وإلا كنتو بغيتو تحتفظوا بيهم ديروا واحد نقولوا حنا فراشيه، وديروا كاغط وتحطوا فوق منهم الحلوى، وهي هكذا كتمشي طبقات. او ديروهم في لي بلاطو كما درت انا البلاطو نتاع الناس اللي يطلبوا مني. كما كتشوفوا في الوسط كنضغط عليها باش تبقى ديك الحفيره في الوسط من الحلوى. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو هذا، وسمحوا لي الى الشرح ما كانش هو هذاك. نتمنى ان شاء الله يرق لكم وبصحه وراحه، ونتمنى ان شاء الله نشارك معكم فيديوهات اخرين. الى عجبكم ديروا لي جيم وابوني وشاركوا مع الاصدقاء ديالكم، وشكرا للجميع. كما تشوفوا هنا راه باقي ما طابش، وهذا راه هنايا طاب. هما هادو البلاطويات اللي درت اللي راكم تشوفوا فيه نتاع الورده. غادي هاد المره ان شاء الله نشارك معكم هذيك ديال الورده وديال اللي فيها الشوكولا بيضاء ان شاء الله يا ربي. هما كلشي لي فيديو راهم عندي، غير خاصني نحطهم وصاي. وشكرا للجميع وجزاكم الله كل خير، ونتمنى انكم تدعموني لاني محتاجه الدعم ديالكم، بلا بكم ما غاديش نطلع. وشكرا بزاف بزاف للجميع، والله يحفظكم ويبارك فيكم.